l'exercice numéro 4 باش نجاوبوا على l'exercice بتاعنا تلقاو لي لونسي d'exercice في الجروب اوفيسيال تونيزيا سوليد ووركس يوزر جروب في على الفيسبوك وتلقاو لي دونك the tips and the tricks de SolidWorks معناها تلقاهم في الشين يوتيوب نتاعي تلقاو دي فيديو اخرين تابعين تنزل سوليد وركس يوزر جروب كيف تلقاهم على الشين نتاعي دونك كان عندكم كيستيون ولا اكزرسيس نحب نصلحوه من بعضنا دونك حاولوا باش تبعثولي ونصلحوا ونهبطوا على اليوتيوب باش دونك الاكزرسيس نتاع اليوم ماهوش دونك حاجة سامبل وباش نكملوا في الفورماسيون في ليزيكزارسيس بازيك نتاعنا دونك باش نستعمل السنتر ريكتانجل دونك نجي لهنا ريكتانجل باغ سونتر باش نستعمل لهنا باش نستعمل لارك باغ 3 بوان دونك لارك باغ 3 بوان نختار لو بوان الاولى لو بوان الثانية ولو بوان الثالثة اوكي نفس الشيء نخدم لهنا لو بوان الاولى لو بوان الثانية ولو بوان الثالثة باهي دونك نجي لهنا لاجوستي لي زونتيتي دونك اجوستي لي زونتيتي باش نحي هذي ونفسخ هذي اوكي سي بون باهي دونك السيركل الارك هذايا والارك هذايا قد دونك الارك زوز قد دونك نمشي لديمونسيونمون توا نختار ديمونسيون تاع هذي دونك الديمونسيون تاع هذي 30 دونك 30 الديستانس ما بين هذي وهذي الديستانس ما بين هذيك وهذيك دونك عندنا 80 باهي لي بوان هاذوما هذي وهذي دونك باش نلقاوهم فيرتيكال الزوز دونك فيرتيكال الزوز نفس الشيء هذي وهذي لو بوان هذي ولو بوان هذي كلهم اوريزونتال اوكي دونك توتالمون كونترانت باهي باش نرسم السيركل نتاعي الأولى لهنا في السونتر والسيركل الثاني في السونتر زادا دونك الدو سيركل هاذوما قد دونك الدو سيركل هاذوما قد والديامتر متاع السيركل هاذيك 20 باش نعمل بوساج بكاتورز دونك بوساج بكاتورز اوكي باهي دونك علاش خدمت سيميتريك خاطر عندي توا في بوساج اخر اما باش يكون في الميليو دونك لهنا باش نختار البلان دونك دو دروات رايت بلان دونك نحط روحي نورمال على الرايت بلان هذيك وباش نرسم الفونكسيون اللي حاجتي بها انا دونك باش تكون نبداو هكا اوكي وبعديك ننزل اللتر ا باش نرسم الارك متاعي والكونترانت مع هذيك ونسكر الكونتور نتاعي باهي هذه الليني هذه لازمها تكون فيرتيكال اوكي والليني هذيك مع الارك هذايا طونجونت باهي شنيا بقى باش يبقى توا قداش الديستونس هذايا الديستونس هذايا دونك 16 دونك الديستونس ديك 16 دونك توتالمون كونترانت باش نرسمو السيركل نتاعنا دونك نرسمو السيركل نتاعنا هوني الديامتر نتاع السيركل هذيك دونك الديامتر نتاع السيركل هذيك 20 اوكي سي بون دونك باش نعملو بوساج دونك البوساج نتاعنا باش يكون ب 40 اما المرة هذه مش في ديريكسيون واحدة دونك نستعملو لو بلان ميليو الميد بلان دونك سي بون هكا نكونو كملنا ليكزارسيس متاعنا دونك كملنا ليكزارسيس متاعنا جوست باش نشوفو لو بروبريتي دو ماس نتاعو دونك نمشيو لو بروبريتي دو ماس نلقاو انو الماس نتاع البيس نتاعنا هي 1424.92 غرام دونك كي تبعتو لي زيتاب نتاعنا دونك باش نلقاو نفس الريبونس اللي لقيتها انا باهي نراكم في فيديو آخر دونك بالحق كان عندكم أي كيستيون ولا أي إكزرسيس تحبوا تصلحوا ونخدموا بعضنا دونك تبعثولي لي كود نتاع الإكزرسيس هذيك ونخدموا اون فيديو نهاركم زين.